السادة المعلمين الأخوة الزملاء المرشحين للترقية من وظيفة معلم أول إلى معلم أول ألف، السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله من خلال الفيديو ده هنحل مع بعض أسئلة المحاولة الثانية. للتسجيل والالتحاق بالبرنامج اضغط هنا. هندخل كود المعلم، بعدين هندخل كود المعلم مرة تانية في المرور. بعد ما كتبنا اسم المستخدم وكود المعلم وكلمة المرور أما أضغط بيفتح معايا الدورة، بضغط على عرض، بيفتح لي طبعا على طول الاختبار البعدي. 1. يتميز النمط الديمقراطي من أنماط الإدارة الصفية بأنه له قصور في الأداء، إجابة خاطئة. 2. يعد التخطيط للدرس بمثابة ربط المنهج بمشكلات المعلمين والمتعلمين والبيئة المحيطة، قياس وتقييم وتقويم عمليات التعليم والتعلم ونواتجها، تصميم أنشطة التعليم والتعلم والتقييم والوسائل التعليمية، رسم الخريطة التي توضح مسار العمل واتجاهاته وطرائقه. طبعا دي هي الإجابة الصحيحة. 2. كل مما يلي يعد من أساسيات عملية ضبط الصف فيما عدا: يقوم المعلم بتحديد الإجراءات والقواعد الخاصة بضبط الصف. تعتمد عملية ضبط الصف على قوة شخصية المعلم. تعتمد عملية ضبط الصف على أساليب العقابية. يعتمد على التفاعل الإيجابي والانضباط الذاتي. طبعا كل العمليات دي بتخص ضبط الصف ما عدا التفاعل الإيجابي والانضباط الذاتي، دي تابعة لإدارة الصف. 4. يتميز النمط الفوضوي من أنماط الإدارة الصفية بأنه: يضع ضوابط على المتعلمين ويشرح الأسباب وراء اتخاذ تلك الضوابط. يستخدم العقاب المهذب دون توبيخ. يشرك المعلمين في المناقشة وتبادل الرأي ووضع الأهداف. لا يحب فرض أي قواعد على المتعلمين. طبعا هو لا يحب فرض أي قواعد على المتعلمين. 5. الأنماط السلوكية غير المقبولة التي يقوم بها بعض أو جميع المتعلمين، كعدم الالتزام بمعايير السلوك أو الاستجابة السلبية من جانب جماعة نحو بعض المتعلمين ليعرف به. المشكلات السلوكية الجماعية، المشكلات السلوكية الفردية، آليات التعزيز، التنظيم الذاتي. طبعا بعض أو جميع المتعلمين يبقى المشكلات السلوكية الجماعية. 6. من مميزات نظام إدارة التعلم الإلكتروني تقديم طرق متنوعة من التدريب عبر الإنترنت. إجابة صحيحة أم إجابة خاطئة؟ طبعا دي إجابة صحيحة، إن التعليم الإلكتروني بيقدم طرق للتدريب عبر الإنترنت عديدة. 7. يطلق على إثارة رغبة التلاميذ في التعلم وحفزهم عليه مهارة تهيئة الذهنية، التنويع الصوتي، إثارة الدافعية، وضوح الشرح والتفسير. طبعا دي اسمها مهارة التهيئة الذهنية. 8. تسمى الاستراتيجية التي تهدف إلى التوفيق بين احتياجات المتعلمين والطريقة المناسبة لتحقيق الأهداف التعليمية، وتقوم على أساس عقد اتفاقية بين المعلم والمتعلم باستراتيجية التعلم التشاركي. طبعا التوفيق بين المتعلمين والمتعلمين طبعا التوفيق بين احتياجات المتعلمين والطريقة المناسبة لتحقيق الأهداف التعليمية وعقد اتفاق، دي اسمها عقود التعلم وليس التعلم التشاركي، يبقى دي إجابة خاطئة. رقم 9. تسمى الاستراتيجية التي تهدف إلى التوفيق بين احتياجات المتعلمين والطريقة المناسبة لتحقيق الأهداف التعليمية، وتقوم على أساس عقد اتفاقية بين المعلم والمتعلم باستراتيجية العصف الذهني الإلكتروني. العصف الذهني الإلكتروني اللي هو العصف الذهني الإلكتروني طبعا اللي هو استثارة الفكر وقطع الذهن. طبعا ده يبقى ده إجابة خاطئة. 10. تسمى الاستراتيجية التي تهدف إلى إثارة التفكير وقطع الذهن ويتبع فيها عدة قواعد منها قبول جميع الأفكار وتشجيع الطلاب لبناء أفكار الآخرين باستراتيجية العصف الذهني الإلكتروني، دي إجابة صحيحة. 11. التقويم التكويني يشير إلى عملية الحكم على مستوى أداء المتعلم بالنسبة لزملائه. 11. التقويم التكويني يشير إلى عملية الحكم على مستوى أداء المتعلم بالنسبة لزملائه، إجابة خاطئة. أي مما يشير إلى الحكم على مستوى أداء المتعلم بالنسبة لمعيار الأداء المحدد طبقا لنواتج تعلم محددة بدقة، ده اللي هو التقويم بالنسبة للأهداف التعليمية، تقويم المتعلم بالنسبة للأهداف التعليمية. من مواصفات الاختبار الجيد تتمثل في الصدق والثبات والموضوعية ومعاملات التمييز والسهولة والصعوبة، إجابة صحيحة. 14. من الأنواع الرئيسية من عينات الأداء التي تعني بتقييم مدى إتقان الطلاب للمهارات والمفاهيم الرئيسية أو الأساسية وأغلبها تبدأ بمحفز مثل مشكلة رياضية، دي لها تقييم الأداء، التحريات القصيرة، أسئلة الرد المفتوحة، ملف الإنجاز الحافظات. 14. من العينات الرئيسية من عينات الأداء التي تعني بتقييم مدى إتقان الطلاب للمفاهيم والمهارات الأساسية وأغلبها تبدأ بمحفز مثل مشكلة رياضية، تقييم الأداء، التحريات القصيرة، أسئلة الرد المفتوحة، ملف الإنجاز والحافظات، دي التحريات القصيرة. 15. من سلبيات التقويم الرقمي: يحتاج لخبرة كافية في تكنولوجيا المعلومات، موضوعية وعدالة التقييم، قلة الحاجة لعمليات الطباعة والتصوير، الحد من حالات تسرب الأسئلة. طبعا من سلبيات التقويم الرقمي انه يحتاج لخبرة كافية في تكنولوجيا المعلومات. وضغط انهاء الاختبار. لقد اجتزتم الاختبار بنجاح
وارجع اعمل تسجيل دخول مرة تانية، بكتب كود المعلم، بيظهر لي التهنئات وهنئكم من الأكاديمية المهنية للمعلمين على اجتياز الاختبار الرقمي. وريت لو كنت استفدت من الفيديو ما تنساش تعمل دعم سبسكرايب للقناة واعمل اعجاب بالفيديو واعمل شير ليصلك أكبر عدد من السادة الزملاء.